شاهد أغرب أسرار الطبيعة، من الفراشة الشفافة لغابة الأحلام إلى جدران النهر الملونة. تبوح الطبيعة ببعض أسرارها العظيمة التي وضعها الله عز وجل فيها، واستطاعت عدسات المصورين حول العالم تسجيل الكثير من اللحظات الفريدة من ذلك البوح. وقد اختار موقع برايت سايد من بين آلاف الصور التي ينتقيها سنويا هذه الصور لكي يقدمها إلى القارئ. نترككم مع الصور، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات لكي يصلكم جديدنا إن شاء الله.